يلا العيون هاي مجرم الحلبي والعيون حمود الحلبي والعيون احمد القلموني. دعوة لك اخو المنيوق. تعال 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 انت ايهم السوري. انا كم مرة شاحن كيس اختك على الباتون، اختك تتشطح وتقول لي تعال اضربني يا برعد هون يا برعد هون، لشلح لطيز امك الكلسون. ولك اخو المنيوك دع انت نائب مهبول الادلبي. والله لنيك اختك اني وعمك ابو شهاب، لنيك اختك على طريق الباب، لنيك اختك اني وكافة الشباب ادفع بطيز امك كافة الاسباب. دعوة لك اخو المنيوكة، لنيك اختك بحارة ابو النار، لسلخ من طيز امك الشرار، ادفع بطيز امك الغار. الدعوة لك اخو المنيوكة، لنيك امك اني وعمك ابو عصام، انيك اختك وتقول لي امشي تعال نام، ادفع بطيز امك الحمام. اختك تتشطح وتقول لي تعال يا ابرعد نام. يلا لنيك اختك اني وعمك محمود، لسلخ من طيز امك العامود، اختك تتشطح وتقول لي انت المحبوب، لنيك اختك وطعمية حبوب. يلا ولك اخو المنيوكة، اخو المنيوكة نائب مهبول الزبي، نائب مهبول الادبي. والله لنيك اختك على طريق سراقب، افتح طيز اختك وانت متراقب، لنيك اختك وتقول لي رافب. يلا لنيك اختك على طريق الشام، لنيك اختك واخده وتنام، انيك اختك بنص الحمام، انيك اختك انا وعمك فان دام، لنيك اختك واعصر بطيزه رمان، انيك اختك وتقول لي يا برعد شوي شوي تا نرتاح وننام. يلا لنيك اختك انا وعمك ميسي، ادفع بطيز اختك كسي، خلي اختك ترضع زبه وتقول لي فسي. يلا ولك اخو المنيوكة، لنيك اختك بالسيارة، افتح لك طيز امك بالمغارة، اخرط طيز امك بالحبارة. لنيك اختك انا وعمك ادريس، انيك اختك وخليها تحيص، انيك اختك وتقول لي فيص. يلا لنيك اختك انا وعمك ادريس، انيك اختك وتقول لي حيص. هيري بتساس خواتي فكشلة.